السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا جميع التفاصيل ديال الفضيحة التنظيمية ديال الالعاب الاولمبية في باريس. غادي نشوفوا كذلك الشوهه ديال الوفد المغربي اللي تخسرات عليه 8 المليار من جيوب المغاربة وجابوا الدل مدلدل، لو كان ماشي البقالي والمنتخب اللي حفظ لينا ماء الوجه. واخيرا وبالدليل شكون هي فعلا الملاكمة الجزائرية ايمان. خليكم معايا. نبداو بالافتتاح العجيب ديال هاد الدورة العجيبة ما بين ماكرون اللي خسر الملايير باش يطهر الماء ديال la Seine وصيفط السياسيين يعوموا فيه، وما بين الرياضيين اللي كيتشكاو من الصهد وسوء التنظيم والناموسيات ديال الكرتون. وكملوها وجملوها كعاو المسيحيين من بعد ما جابوا دوك المخلوقات الغريبة يقلدوا العشاء الاخير ديال المسيح. وبلا ما نهضروا على سيلين ديون اللي مشاو هزوها من فراش الموت والاطباء دايرين بها وعطاوها 2 المليون الاورو باش تقول هاد الجوج كلمات وهي واقفة غير بالسيف. فضيحة عالمية بجميع المقاييس اللي كتكلم عليها جميع الصحف. دابا ماكرون مسكين حاير، ما حيلتو يفكر في الانتخابات اللي كلشي مخربق، ما حيلتو يستر الفضيحة ديال الطوبات اللي خرجوا ياكلوا ليه عباد الله. اي حيت كاين ال double ديال الطوبات على السكان، يعني 2 المليون ديال المواطنين مقابل 4 المليون طوبة، جوج طوبات لكل مواطن. يعني الا خرجوا في شي مواجهة نتمناو الخير وصافي. ما حيلتو يصفي الماء الملوث ديال la Seine اللي قاسو يقدر يتصاب فيروسات والتهابات جلدية خطيرة حسب اخر التحاليل. اما ضحكتنا حنايا بوحدها، 8 المليون ديال الدولار اللي تخسرات على هاد الوفد ديالنا بدون فائده. بيني وبينكم نهار الافتتاح فاش شفتهم ما جاتنيش فيهم الوقفة والهبه ديال الرياضيين يحمروا الوجه، بانوا لي غير وليدات بابي ومامي وجايين تما غير بالزبونيه والمحسوبيه، وهذا مشكل كبير يجب فيه اعاده النظر. ودابا دخلنا عليكم بالله، واش هادو يتسماو des athlètes؟ هاد خونا جا في الترتيب 37 من اصل 38 متسابق، بقات في الحطه. هادي في l'aviron تلفت ومشاو يقلبوا عليها. هادي في السباحة بغات تغرق وجاو ينقذوها. هاد اختنا في ركوب الخيل جات في المرتبة ما بعد الاخيره. 60 رياضي ولا ميداليه، واخا برونزيه والو، nada. لو كان ماشي هاد السبع البطل اللي نقدنا قدام العالم وجاب الذهبية ورفع الراية في باري، وهاد المغاربة الحرار اللي شرفونا، بداوها ب un solito وسالوها ب incognito مع مصر، حققوا اول ميدالية في تاريخ العرب في كره القدم. والصراحة الفرحة والاحتفال والضجه الاعلامية حسن من هادوك اللي داو الذهبيه. الله يعاونكم ويوفقكم. اما ايمان الجزائرية، واخا عطيها ربي هذيك القوة غير طبيعية اللي هربت بها الايطالية من النزال، فراها كتبقى مراة، والصراحة كاع بقات فينا وتعاطفنا معاها. اي لالا مراة، قالها لكم باها وبالدليل والصور وحتى الحالة المدنية وراها للصحافه، قال لهم ايمان راها بنتي ماشي ولدي. ومن هنا كنباركوا ليها الفوز والجميع الجزائريين اللي كيبغيونا ويشجعونا. اما الشي الاخر ماشي جزائر احرار وغير مزورين. غادي نخليكم مع هاد الصور، ولا كنتي مولف كتجي القناة ما تنساش j'aime، راها فابور وما غاديش نبقى نغبر عليكم. ولا كنتي اول مرة دايز من هنايا مرحبا بك، abonner و j'aime. الى اللقاء في فيديو مقبل بحول الله وقوته.